اتغدى، عايز اروح اقعد في قهوه، عايز اروح اقعد في اي مكان، بتقابلني مشكله ان من على الباب ممنوع دخول الكلب. احنا عشان كده كنا عايزين نحل المشكله دي، فمن هنا جات لي الفكره. معظم الوقت بيكونوا محبوسين في البيت، مفيش مكان يطلعوا بيه بره، فدي فكرة حلوة ان تاخد الكلب بتاعك وتقعد بيه في مكان من غير ما يكون المكان مضايق منك.